مشاهدين الكرام، السلام عليكم ومرحبا بكم. تعد متلازمة الضفيرة الشمسية من الاضطرابات العصبية الشائعة لدى كثير من الأشخاص، ويبدو أن الطب التقليدي يقف حائرا أحيانا، بل ربما عاجزا أمامها، حتى أن بعض الأطباء يصنفون هذا المشكل على أنه قولون عصبي، وهذا خطأ تشخيصي مبتذل يدل على تقصير الطب التقليدي في هذا الباب. ويقع هذا الخلط التشخيصي في هذا الباب لأن لهذا المشكل الصحي شبه كبير ببعض الأعراض المتقاطعة مع أعراض القولون العصبي، كانتفاخ الأمعاء بالغازات وتدهور الحالة الصحية العصبية. وهذه المشكلة الصحية تنتشر في البلاد العربية مثلا، وهذا يسمى بعدة مسميات، ويسمى في الجزائر بالعرق الخبار، ويسمى في المغرب بومزوي، وفي الخليج يعرف بشلع السرة، أما في فلسطين فيسمى بالملعة أو مفري، يسمى في بعض مناطق الشرق الأوسط بالنادوف، وتوجد له أسماء شعبية أخرى. يسمى بهبوط البطن. هبوط البطن هو عبارة عن ارتباك يصيب الشبكة العصبية المتواجدة تحت الحجاب الحاجز، وهذه الشبكة أو الضفيرة هي التي تغذي مجموع الأعضاء التي تتموقع تحت الحجاب الحاجز، لذلك فإن هذه الأعضاء كلها أو بعضها معرضة للارتباك والخلل، وهذه هي بعض الأعراض التي تحدث للمصاب. ضيق في التنفس بسبب ضغط الأمعاء على الحجاب الحاجز، ارتخاء المريء والترجيع المتكرر، سرعة ضربات القلب أثناء بذل أدنى مجهود كالمشي مثلا أو الصعود مع الدرج، العصبية الزائدة والإحساس بالتوتر، ضعف في عصب الأذن والعين، إمساك مزمن أو إسهال، انعدام الشهية للأكل، ألم في منطقة البطن. وقد يحدث وقوع هذا المشكل الصحي بأحد هذه الأسباب أو غيرها: الفزع أو الخوف الشديد نتيجة موقف ما، شرب الماء البارد جدا على معدة فارغة تماما، حمل الأشياء الثقيلة، عمل حركة عنيفة كبذل مجهود أكثر من المعتاد، خصوصا إذا كان ذلك على بطن فارغ، وهذا من أكثر الأسباب، وهو الحركات البدنية العنيفة المفرطة. وبمجرد حدوث ذلك فإن المصاب يشعر بلسعة وجع في بطنه، ويشعر بدافع للتخيل. في العلاج الشعبي يستعمل خيط لتحديد ما إذا كان هناك مشكل صحي ما على مستوى منطقة ما حول السرة، كما يمكن اختبار السرة بوضع اليد على منطقة السرة فوقها بحوالي 3 أصابع، فإذا تبين أنها تنبض في غير مكانها دل ذلك على حدوث مشكل هبوط البطن. عموما إن هبوط البطن بحد ذاته له تأثير كبير في المجرى الطبيعي للجهاز الهضمي، وبمرور السنين قد يؤدي هذا إلى مشاكل عديدة في الجهاز الدوري والعصبي، مما يؤدي إلى مضاعفات حادة على الأداء الجنسي وعلى الحياة العملية العامة. كما أن للعامل الوراثي والجينات الموروثة دور مهم، فقد تبين أن المصابين بهذه المشكلة الصحية لهم أقارب من الدرجة الأولى والثانية مصابين بنفس الحالة. أما العلاجات الشعبية فتلف منشفة على شكل دائري وتوضع تحت السرة وينبطح عليها المريض، كذلك نتر اليدين بقوة نسبيا من طرف متخصص، ويكون المريض في حالة استلقاء أو وقوف. يحرك عرق تحت الإبط من طرف خبير بذلك، تدليك بزيت الزيتون على منطقة السرة، تدليك بمنشفة ملفوفة على شكل حبل تكون دافئة على منطقة السرة. العلاج الرفلكسولوجي أو ما يسمى باستخدام الضغط الانعكاسي، وهو طب صيني، وهو علم قديم جدا تم إيجاده حتى في البرديات الصينية القديمة جدا والآثار الفرعونية منذ آلاف السنين، ويكون ذلك بتدليك منطقة الضفيرة الشمسية في باطن الكف وفي أسفل القدم. كذلك يستشفى من هذه المشكلة بالعلاج بالحجامة،
وكذلك بالأعشاب. منقوع ملعقة صغيرة من القسط الهندي بعد الأكل من 3 إلى 5 مرات في اليوم. إكليل الجبل، ملعقة صغيرة على كوب ماء مغلي يغطى لمدة ربع ساعة ثم يصفى ويشرب 3 مرات في اليوم بعد الأكل، أو شرب ملعقتين من مقطره في كوب ماء مرتين في اليوم بعد الأكل. زنجبيل، يخلط مسحوق الزنجبيل بالعسل وتوضع نقطة منه على السرة من المساء حتى الصباح مع تغطيته بلصاق طبي. وصفة لعلاج الانتفاخ والغازات وفتح الشهية وتحسين الحالة العصبية. يؤخذ 50 جراما من كل من الهيل أو ما يسمى بالقعقلة والخزامة. يؤخذ 25 جراما من إكليل الجبل والبابونج والميليسا والزعتر والكروية والنعناع الفلفلي واليانسون. وهناك أيضا طرق أخرى لاستعمال الأعشاب. تؤخذ مقادير متساوية من الحناء وأوراق السدر والزنجبيل والقرنفل والحبة السوداء والملح الطبيعي، تطحن وتخلط جيدا ثم تعجن بكوب من ماء الورد وملعقة كبيرة من خل التفاح، ثم توضع على نار هادئة حتى يسخن قليلا، ثم توضع على السرة بشكل كروي وتغطى بشاش نظيف ولصاق طبي من المساء حتى الصباح. وهناك لبخة كان يتعاطى لها الفلسطينيون وهي مفيدة لمشكل السرة. يعجن طحين القمح مع النعناع الأخضر وزيت الزيتون ثم يوضع فوق السرة من المساء حتى الصباح، ثم تنزع ويدهن مكانه بزيت الزيتون الدافئ. لكن حسب التجربة الشعبية أخبركم مشاهدين الكرام أن التدليك هو أسرع طريق إلى التعافي نسبيا من مشكل السرة النابضة وهبوط البطن. يكون التدليك على الريق في الصباح لمدة 3 أيام بشكل دوري، ويشرب اللبن مثلا أو أي شيء يمكن أن يملأ البطن بشكل عملي حتى تشد الشبكة من داخل البطن ويحزم البطن بحزام خارجي. يوضع تحت نقطة السرة شيئا مثل قطعة صابون مثلا. هذا أنجع في العلاج للسرة الحديثة، وذلك حتى تشد السرة من الداخل ومن الخارج. مشاهدين الكرام، إلى هنا ننتهي. لا تبخلوا علينا باشتراككم في القناة وتفعيل الجرس ومشاركة هذه الفائدة مع من تحبون، ولا تترددوا مشاهدين الكرام في مشاركتنا آراءكم وتجاربكم لعلها تكون مفتاح خير على غيركم. كما أنني أذكر المشاهدين الجدد الذين يرون هذا الفيديو ولم يشتركوا بعد، فضلا منكم وليس أمرا، شرفونا باشتراككم. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم.